Donc la résolution des équations Maxwell est complexe, pour ne pas dire impossible qui مقلنا صعب تحل les équations de Maxwell حيت عندك la dérivée spatiale, divergence rotationnelle, donc شوية معقدة. Donc في le cas général, donc pour résoudre pour des familles de cas, donc انا عندي واحد لي cas particulier اللي يمكن لي نحل les équations de Maxwell. مثلا كانت g est égal à 0, d est égal à 0, donc كنحاول نقلب على des simplifications. On recourt à des changements de variables. Donc la méthode la plus courante est celle des potentiels électromagnétiques. On sait que B est égal à rotationnel de A. Donc باش كنبغي نحل les équations Maxwell كندوز les potentiels. Donc il existe A tel que B est égal à rotationnel de A. Donc il y a dit alors il en existe une infinité puisque B est égal à rotationnel de A زائد grade F. يعني كاين une infinité de potentiel qui vérifie هذا حيت كنعرفوا بان روتاسيونيل ديال الكراد تساوي égal à 0. يعني B إلا كانت B est égal à rotationnel de A solution ديال l'équation de Maxwell حتى B est égal à rotationnel de A plus مثلا واحد الغراديون ديال F حتى هادي راها solution. donc جوجهم solution. اوكي وهاد الجراد اف هذه كما بغات تكون نيمبورط كيل فونكسيون سكالير حتى هي كتفيريفي. علاش؟ كما قلت لكم حيت كنعرفوا بان الروتاسيونيل دو ا زائد الروتاسيونيل الجراد دي اف هادي شحال كتساوي؟ هادي روتاسيون ديال الجراد قلنا ديما هادي قاعده كتساوي 0. دونك غادي تمشي. دونك شنو كتلاحظوا؟ الا كانت بي ايتيغال روتاسيونيل دو ا الا كانت هي سوليسيون حتى هادي راه تكون حتى هي سوليسيون. دونك خصني نقلب على الجراديون دي اف. اوكي دونك غادي نلقى اون انفينيتي دو سوليسيون حيت هاد اف هادي كيلكو سوا اف كيما بغات تكون هاد لا فونكسيون سكالير. ديما اي فونكسيون سكالير عوضتيها هنايا حتى هي غادي تلقاها سوليسيون ديال ليكواسيون دو ماكسويل. اوكي دونك هنا غادي نحاول نموديفي البوتونسيال. دونك كما قلت الا كانت ا سوليسيون حتى ا بلس الغراديون د اف حتى هو غادي يكون سوليسيون. يعني نسمي ا زائد الغراد اف هو ا بريم اون بوز هادي. دونك بي ايت ايكال روتاسيونيل دو ا ايت ايكال روتاسيونيل دو ا بريم. علاش؟ دونك هذا راه بينت بان الا كانت الروتاسيونيل دو ا راه كيساوي روتاسيونيل د ا بريم. علاش؟ حيت الروتاسيونيل ديال ا بريم شنو هو الروتاسيونيل دو ا بلس الكرات اف. كما قلت لكم ا بريم هو ا زائد الكرات اف. كما بوزينا ندخل الروتاسيونيل زائد الروتاسيونيل الكرات اف. الروتاسيونيل دو ا نخليه والروتاسيونيل الكرات اف شحال قلنا كيساوي 0. دونك روتاسيون د ا بريم بحال روتاسيون دو ا. اوكي عليها قلنا بان عندي اون انفينيتي ديال لي سوليسيون. دوطخ بار كنعرف بان روتاسيون دو ا كما ديمونطرينا هو موان لا ديريفي دو بي بارابور او طون. دونك غادي نعوض بي بالروتاسيون دو ا. اوكي دونك نعوض حتى هنايا بي هي روتاسيون دو ا ولا روتاسيون د ا بريم. دونك غنخدمو ب ا بريم. دونك روتاسيون دو او ايت ايغال ناقص الروتاسيونيل ديال الديريفي بارابور او طون. دونك هاد الديريفي بارابور او طون دخلتها لا بريم اولا لا اللي بغيتي. دونك هي هادي. دونك الروتاسيونيل دونك غادي نجيب هادي ليه غادي نجيب هادي ليه. دونك تجينا الروتاسيونيل ديال او زائد ديريفي دو ا بارابور تي ايكال 0 اولا الا جبت هادي ليه تجينا الروتاسيونيل ديال او زائد ديريفي دو ا بريم بارابور او طون ايكال 0. اوكي دونك شنو قلنا؟ الا كان عندك الروتاسيونيل ديال شي فيكتور الا كان عندك الروتاسيونيل ديال شي فيكتور في ايكال 0 دونك شنو كتقول il existe هادي سميها دبليو كتقول il existe واحد البوتونسيال تيل كو هاديك دبليو ايت ايكال موان غراد هاد البوتونسيال في. دونك الا كان عندك الروتاسيونيل ديال شي فيكتور ايكال 0 دونك il existe واحد الفونكسيون سكالير اللي هي بوتونسيال سكالير في تيل كو هاد دبليو كتكون كتساوي ناقص الغراد ديال في. دونك هادي لا ديفينيسيون. دونك الا كان الروتاسيونيل ديال هادشي كيساوي 0 دونك il existe واحد الفونكسيون في او واحد البوتونسيال في تيل كو هادشي اللي هنا لداخل البوتونسيال داخل الروتاسيونيل كيساوي موان غراد في. نفس القضيه هنايا موان في بريم هنا في و في بريم. دونك او شنو هو ناقص الغراد في ناقص ديريفي دو ا بارابور او طون
ou la ناقص le grade V prime ناقص dérivé de A prime par rapport au temps. Donc il existe V et V prime tel que H. Ok, ce qui donne ناقص الجراد ديال V ناقص هادي، يعني هادشي كيساوي هادشي، ناقص الجراد ديال V ناقص ديريفي دو ا بارابور كيساوي ناقص هادي. دونك اش غادي ندير عاوتاني؟ غادي نعوض دابا هاد ا بريم بقيمتها، قلنا ا بريم هي ا زائد الجراد اف والديريفي بارابور دو ندخل عليهم. دونك شنو جينا الجراد في كتساوي الجراد ديال في بريم زائد ديريفي بارابور دو ديال الجراد دو اف est égal à الجراد ديال في بريم زائد الجراد دونك الديريفي دو طون نجيبها لداخل. دونك ديريفي بارابور طون مع الجراد ولا روتاسيونيل ولا ديفيرجونس يمكن لك تدخلها وتخرجها من الداخل ديالها، حيت هاد الجراد و ديفيرجونس كاملين ديريفي اللي هما سباسيو، يعني ماشي مشكل تقلبهم. دونك اون فان كونت غادي نلقى بان الجراد ديال في كيساوي الجراد ديال في بريم زائد هذيك لا فونكسيون سكالير اللي ديفينينا الفوق الديريفي ديالها. دونك في هو في بريم زائد لا ديريفي ديال في بارابور. دونك شنو هي الكونكليزيون اللي يمكن لي نقول؟ بان لي بوتونسيال فيكتور ا et scalaire v nous sont définis qu'à des fonctions près. Il existe une infinité de solutions. يعني فاش نشوازي v إلا شوازيت a ما عنديش غير بوتونسيال واحد اللي سوليسيون ديال ليكواسيون سمات. عندك a زائد الجراد f وهاد f كيلكونك f كيما بغات تكون حتى هادي راها سوليسيون. اللي كانت ا سوليسيون حتى ا زائد الجراد اف حتى هي سوليسيون. يعني شحال عندكم سوليسيون بور لو بوتونسيال ا فيكتور عندك اون انفينيتي دو سوليسيون. نفس القضيه بالنسبه لفي. الا كانت في سوليسيون ديال ليكواسيون ديال لي زيكواسيون ماكسويل حتى في بريم زائد ديريفي دو اف بارابور او طون هادي ما تنساوش راها كيلكونك، يعني كيمكن لك تختار في اف كيما بغات تكون حتى هادي راها سوليسيون. يعني شحال عندكم سوليسيون بويسك اف يمكن لك تاخذ اي اف كيما بغيتي. دونك غادي يكون عندك بزاف ديال لي سوليسيون، الى انفينيتي ديال لي سوليسيون. دونك هادشي اللي بغاو ديمونطراو هنا، ديمونطراو بعدا ا و ا بريم بجوجهم سوليسيون، ودابا ديمونطراو بان الا كانت ا و ا بريم سوليسيون حتى في و في بريم حتى هما دي سوليسيون. Or la solution doit être unique, donc la solution doit être unique. Donc il faut rajouter alors d'autres équations pour rendre la solution unique. D'abord, donc c'est ma fixer la solution, puisqu'il y a une infinité de solutions. Pour ça, le unique, d'abord on va les équations de Maxwell تاني. كنعرف بأن d est égal à epsilon 0 e قلنا هذه في لو فيد، ما تنساوش راه كيسطروا عليها هذيك لو فيد. لو فيد H هي B على نيو زيرو هي في لو فيد، الروتاسيونيل و B هي روتاسيونيل دو A على نيو زيرو. دونك الروتاسيونيل دو H شنو هو جي زائد ديريفي دو دي بارابور طون، و الديفيرجونس ديال دي هي غو ليبر. ما تنساوش هادي راه ليبر ما فيهاش لي بولاريزاسيون. اصلا حنا ما كنهضروش على الميليو ديال الكتريك، دونك كنهضر على لو فيد. دونك كنعوض H ب B سور نيو زيرو جي، و نعوض دي بالقيمه ديالها اللي هي نيو زيرو او. اوكي، دونك غادي نلقى هاد ليكواسيون هادي. شنو غادي نديرو عاوتاني؟ هي غادي نخرج هاد نيو زيرو. بي شنو هي بي؟ بي هي روتاسيونيل دو ا، دونك نعوض عاوتاني بي بالروتاسيونيل دو ا. اوكي، و او قلنا هو ناقص الكرات ديال في ناقص ديريفي دو ا بارابور او طون. هذا هو اللي ديمونطريناه هنايا. او هو هذا او. اوكي، دونك فاش غادي ندير هاد التعويضات؟ دونك روتاسيونيل ا الكراد ديريفي دخلتها لداخل، الديريفي هادي عشان دخلت تعطيني ديريفي او كاري. دونك غادي نطيح في هاد ليكواسيون هادي، و دون لو فيد كنعرفو بان ني زيرو فوا إبسيلون زيرو فوا سي او كاري تيغال واحد، اولا إبسيلون زيرو ني زيرو تيغال ان سور سي او كاري. دونك هكا كنلقى لا فيتاس ديال لا لوميير في لو فيد. دونك هنا لقيت اون ايكواسيون اللي فيها غير البوتونسيال ا وفيها في. دونك هادي اللي باغي خصني نلقى لا سوليسيون. اوكي، دونك ما تنساوش كما قلت تخليو شي ابوني اللي بغا الكور يطلبوه في الباج ماشي في اليوتيوب. دونك نكملو دابا على هذه التغطيه. دوطخ بار كنعرفو بان الديفيرجونس ديال تي ايت ايكال او الديفيرجونس ديال او ايت ايكال او على إبسيلون زيرو. دونك شنو هو او؟ قلنا او هادي
هي ناقص الكراد ديال في ناقص ديريفي دو ا بارابور او طون ايتيكال تايغو على ايبسيلون زيرو. دونك هادشي غير حسابات ما فيهش شي حاجه. هنا تجيني الديفيرجونس ديال الكراد ديال في زائد ديريفي نورمالمون مشات للموا، هاد الموا جبتها، هاد الموا هاد الموا غادي نجيبها لهنا. ديريفي بارابور او طون ديال ديفيرجونس دو ا، دخلت الديفيرجونس على ا ايتيكال ناقص غو على ايبسيلون زيرو. دونك شنو غادي نلقى؟ شنو هو الديفيرجونس ديال الكراديون؟ هو لابلاسيان. الديفيرجونس ديال الكراد راه هو لابلاسيان دلتا، تعقلوا على هادي. دونك اجيني دلتا في زائد ديريفي بارابور او طون ديال ديفيرجونس دو ا ايتيكال ناقص غو على ايبسيلون زيرو. دونك كتلاحظ بان ليكواسيون اللي هضرنا عليها في الاول وهاد ليكواسيون الثانيه ils sont couplés، يعني بجوجهم في كيتريتيو في و او، بحال عندك دو ايكواسيون ا دو فاريابل. اوكي دونك مي اون بو يمكن لي نديكوبليهم، اون بو لي ديكوبلي en imposant à A et V des conditions supplémentaires appelées les conditions de jauge. دونك الا بغيت نفرقهم يعني كما كنا كندير فاش كتكون عندك اكس و ايكغيك هنايا و اكس و ايكغيك في النظمه، يمكن لك تخرج اكس اون فونكسيون دو ايكغيك وتعوضها هنايا وتلقى ايكواسيون فيها غير ايكغيك و ايكواسيون فيها غير اكس. دونك هادشي اللي غادي يقول لك الا بغينا نديكوبلي هاد لي زيكواسيون، هاد لي زيكواسيون خصني نخدم ما يسمى بلي كونديسيون دو جوج او لا لا كونديسيون دو جوج لورانس. كاين جوج ديال لي كونديسيون، كاين جوج كولومب و جوج دو لورانس. دونك نبداو بالبروميير كونديسيون هي لا جوج دو لورانس. لا جوج دو لورانس شنو غادي تقول لي؟ ديفيرجونس دو ا زائد إبسيلون زيرو ني زيرو ديريفي دو في بارابور او طون est égal à زيرو. دونك هادي هي ليكواسيون اللي حطينا هنايا في الاول. دونك كيطلع روتاسيونيل دو ا شنو هو؟ دونك هادي ابار غنحسب روتاسيونيل ديال شي فيكتور ا هو الكراد فوا ديفيرجونس ناقص لابلاسيان. اوكي دو ا. دونك غادي نحاول نعوض هذيك الروتاسيونيل اللي عندي في الاول. دونك في ليكواسيون الاولى غتعوضوا الروتاسيونيل دو ا بهاد القيمه هادي بهادي. اوكي غتجيني هادشي كامل والديفيرجونس د ا غادي نعوضها بهاد القيمه هادي. الديفيرجونس د ا هي ناقص إبسيلون. دونك هادي هي لا جوج لورانس، هادي هي لا كونديسيون د لورانس ولا لا جوج لورانس. غادي نعوض هاد الديفيرجونس د ا نعوضها بإبسيلون زيرو ني زيرو ديريفي دو في بارابور او طون. دونك هي هادي. دونك كتلاحظ بان غادي تختزل لك وحده مع وحده، تبقى لك غير دلتا ا غير ا غير البوتونسييل فيكتور. ها هي ايكواسيون فيها غير ا. اوكي وليكواسيون ديال في، دونك الا لقيتي ايكواسيون ديال ا يمكن لك تلقى ايكواسيون ديال في. ها هي. دونك ها انت ديكوبليتي دابا ا و في، كل حاجه خديتيها في ايكواسيون بوحده. دوزيام كونديسيون هي لا كونديسيون ديال كولومب. الكونديسيون ديال كولومب كنعتبر بان الديفيرجونس ديال ا ايتيكال ا زيرو، يعني فعاود ما ناخذ ديفيرجونس ا كيساوي ناقص هادشي ناخذو كيساوي زيرو. دونك الا خديتيه كيساوي زيرو غترجع عاوتاني تعوضو في ليكواسيون الاولى، غتبقى لك هادي فين هي؟ ها هي الديفيرجونس دو ا، الديفيرجونس دو ا يمشي للزيرو. اوكي دونك يمشي لك هذا، تبقى لك ناقص ديال تا ا هي هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي. هادي هي ليكواسيون الاولى. وليكواسيون الثانيه طيح في ليكواسيون دو بواسون اللي هي دلتا في زائد غو على إبسيلون زيرو. دونك الا لقيتي هنايا تخرج دلتا في اللي هي ناقص غو على إبسيلون زيرو وتعوضها هنايا باش تلقى ايكواسيون غير ديال ا. هذا تخرج لنا ايكواسيون فيها غير ا. اوكي دونك هكا كنديكوبليو لي زيكواسيون ديال ماكسويل الا بغيت نخرج البوتونسييل فيكتور ولا البوتونسييل سكالير. دونك هادشي اللي كاين في هاد الشابيتر اللي داز. الشابيتر الثاني غادي يكون الفينومين دو بروباغاسيون، غادي نشوفو لي زيكواسيون دوند، كيفاش كتبروباغا واحد لوند في واحد الميليو. دونك هادشي كامل غادي نشوفو. دونك ما تنساوش تخليونا شي سبسكرايب وشي كومونتير في شي حاجه. وبالنسبه لي دي دي غادي يبداو جوبونس نسالي وقع هاد الشابيتر هذا اصلا هذا هو اخر شابيتر وندوز لشي ديات عندي هنايا. تشاو